أنت مزعوجة كتير مني؟ عمتي ليش لا أنزعج منك؟ أنت ما عملتي معي أي شيء. طيب أنا حابة أعطيكي شيء أنكيتا، يعني هدية بتستاهليها. دقيقة بس. آشي، أنا شو قلت لك؟ شو تقولي لها؟ أمي.